السلام عليكم شباب، جبنا لكم مقطع جديد ولعبة جديدة اسمها Dash Tail Puff. Dash Tail Puff مثل ما شفتوا استراتيجية، كل لعبة كلش حلوة. ندخل عليها. بعضكم يسمونها الكرات الراقصة، يعني الكرات الراقصة، يعني أثناء ما تلعب تقدر تحرك اللي فوق اللي جوا، وكرات تجي يمك، كرات كل راقصة ترقص معاك. مثل ما شفتوا دخلنا على اللعبة ونشوفكم إياها. مثل ما سمعتوا هاي النغمات وياها. ندخل على أول لعبة وشوفوا هذا المحارب نينجا، تقدر تسوي تعديلات، لازم تمشي على هذا الخط. مثل ما شفتوا نراويكم الحمراء، يعني كلش حلوة. شوفوا يعني كلها قاعد تبدل ألوانها، محارب النينجا يعني كلها نينجا، يعني حظ. هاي الإعلانات يعطونك إياها، أما نخرج هسه نحول على الإعلانات. مثل ما قلت لكم يعني لعبة كلش حلوة، نزلوها من سوق بلاي العادي، يعني بدون ما تحولها إلى أمريكي. Dash Tail Puff، يعني كلش حلوة اللعبة. مثل ما شفتوا هذا الاسم قدامكم، لو تريدون انزلكم الاسم بالوصف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.